توعى بكير، يلا تنام يا سمير مثل الحكيم تصير. بيي. ايه سمير، ايه خير، شو بدك بيي؟ بتخبرنا قصة البربرة قبل ما ننام؟ ايه رح. سمير، اصلا انت كيف بدك تقدر تنام وايدك هيك؟ كم مرة قلت لك ايدك هيك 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 هيك، ما تحطهم هون على صدرك، هاي العلامة الوحيدة اللي بدها تحميك، حطها على صدرك بتخليك تخفى وراسك مرتاح. رح اخبرك قصة هاشل بربار المختارة. شو؟ اسمع، ما تقلي شو يا سمير، اسمع بس. من زمان كان في واحد اسمه هاشل بربار المختارة، كان يعرف شو بده وكان راسه براس الجارة. يا بيروت بدها تطار من لحون ومن بشار، يا كردا لم تعرفه الطبيعة، يا حوتا لفظته البحار. بس يا ابني يا سمير، ابن المختارة بلش يغير وجوه وما عدنا نقدر نميزه، فمن بعد ما كان لابس وجه الحكيم. مالا مالا أيها الرفاق، إن البحر من أمامكم والعدو من ورائكم. صار لابس وجه فرنجية. يعني أنا اليوم بدي أقول شغلة، إنه يا بيروت بدنا نطار من يلي هاجمه بشار. ورجع لبس وجه سعد. نحن بدنا المحكمة الدولية، ونحن بدنا الحقيقة وما بهمنا رأي الشقيقة. ورجع لبس وجه عون. هالتنين بدنا نعرف مين سرق المال العام، ونحن كلنا بدنا النفط، ولا يمكن نقبل بقى انه ما يرجعوا المهجرين. جميت لفي يي. وهيك يا بيي، يمكن لأنه خايف على حاله صار يغير وجوه وأقنعة، وما عدنا نعرف وجهه من قفا راسه، ما عدنا نفهم عليه شي من شي. من هون اجت الغنية اللي بتقول هاشل ابن المختارة على باب الجارة وبوس لها ايديها ومتكل عليها، وشو غير وجوه وناسو شو محتارة، وبوس لها ايديها ومتكل عليها، ومع ابن المختارة غاطس ابن الحارة. نام يا سمير، نام يا بيي، وتعلم انه ضروري تعرف وجهك الاساسي احسن ما بالاخر تكل على قفاك. نام نام. هاشل ابن المختارة على باب الجارة.